وتحية خاصة وكبيره للسي العزوه. مرحبا خويا. الطولوري ديالنا. مرحبا. نشد لك فيديو ديالك خاص بك تايا. مرحبا خويا. ها سيدي، هذا بغى شي حاجة طولوري ب finition وداك الشيء عندو، اللهم بارك. انا الخوت، انا سيدي، اللي بغى شي حاجة مرحبا. العزوه الطولوري يرحب بكم في مدينة الزمامره. انا سيدي، اشنو السي العزوه، بخير؟ الله يحفظك خويا، الله يبارك فيك. دابا اش كدير اخويا دابا؟ فيني اخويا هذا باش نعاود ليه واحد ال couche ديالو ديال l'apprêt. هاكا. ان شاء الله. والسلام عليكم الخوت، خوات، معكم زمامرة soudure. كما كتشوفوا خويا، واحد الكاروسي اللهم بارك مصبوغ. انا اللهم بارك الخوت، شي حاجة gratuite. ها هنا الخوت. كي السي العزوه؟ مرحبا خويا. وديما كنتو عندك وديما كنلقاوك حاضر ناظر. ديما خويا الجديد، ديما الجديد. هادشي عندك اخويا في شكل هادشي عندك. لا لا لا، تخمم دابا كيفاش finition ديال الكاروسي، كيفاش كيتفينا. هاكيك. كيفاش داك الدخيله ديال الزواق اللي كتصايبو، كيفاش، فهمت؟ معلم، ما عليك تا وزه العزوه. ناس انا طلعوا العزوه الخوت، راه خدمة نقية ومتقونه جاري بها العمل عند العزوه مدينة الزمان كما كتشوفوا الخوت. انا هادشي عندك راه خفيف ظريف. ويلي، هادشي كاع ما كنسوقوا ليه حنا، عندنا بحال الخبز مع الماء. دابا تقريبا تقديم في الحرفة ابو العزم. اخويا عندي دابا شي 12 سنة. تبارك الله، وراه عندك ما يقوله. 12 سنة خويا دوزنا في الطولي، وهادشي ديال الكاروس راه ما كاينش اللي كيفيني بالدراري اللي طالعين اليوم، ما بقاوش غيزوا الخدمة. ما بقاش بان كيخدم مزيان. انا صويله اش كاين تما؟ لا عندك. وكتبين خدام اليوم مع راساتك. يا ان شاء الله الدار الصباح مولاي يمشي فرحان ان شاء الله. ان شاء الله ما عليكش انس. من الجمعة والسبت. غدا ان شاء الله غيتصبر. غدا ان شاء الله غيتسبق هاكاك. غدا فين ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. انس والسي عادل الخوت كيسبغ لي مع راساتو شي حاجة. قرب تالي منه هذا. واحد كوشات برا. اييه انا.